عشان يبقى معاك شوية كزبرة بالشكل اللي انت شايفه ده، وانا زرعهم في المنزل زي ما انتم شايفين في جردل هنا ها، بالشكل اللي انتم شايفينه ده. عشان يبقى معاك شوية كزبرة بالطريقة دي والشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعا انا لسه دلوقتي هبدأ احصدهم ويطلع غيره على طول ويبدأ يمد معاك طول السنة. اللي هي الكزبرة اللي انتم شايفينه ده احسن خضار. قبل ما اقول لك على الطريقة، ما تنساش تشترك في القناة وتصلي على النبي عشان يوصلك كل جديد، وعشان الفيديو يوصل لغيرك، وكل يصلي على النبي في الكومنتات. يلا نقولك على الطريقة عشان تزرع شوية خضار زي دولة، شوية بقدونس زي دولة. كل اللي عليك ان انت هتجيب سطل بالشكل اللي انت شايفه ده. انا طبعا ده زارعه بس لسه ما طلعش، هي بتبقى معاك النتيجة دي. طبعا ده سطل تمام. هتبدأ تحطه في التربة وتحط اللي هو اي خضار انت هتزرعه، البقدونس اللي هتزرعها. وبعد ما يبقى عمره 20 يوم ما تنساش تسمد، اهم حاجة التسميد عشان يبقى معاك بالشكل ده. تسميد اللي هي تسميد فضلات الفراخ عشان يبقى معاك بالشكل ده. عشان يبقى معاك بالشكل ده لازم اهم حاجة تسمد، اهم حاجة التسميد. صلى على النبي. عشان تسمد يبقى معاك بالشكل ده. صلى على النبي. طبعا انا لسه هحصد دلوقتي. طبعا احنا دلوقتي كل عام وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم. انا لسه هحصد منه دلوقتي ويبقى معاك خضار طول السنة. طبعا انا زرعه فوق المنزل بالشكل اللي انتم شايفينه، وزرع حاجات كتير تاني يعني مش ده بس، بالشكل اللي انتم شايفينه. طبعا انا زرع شايف في المنزل زراعة سهلة، تقدر تزرع اي حاجة زي ما انتم شايفينها. زرع وهنا توم وخضروات، حاجات كتيرة مزروعة هنا انت تقدر تزرعها بس تشغل مخك. وزراعة سهلة ما فيش اسهل منها، بس اللي يركز وتصلي على النبي في اخر الفيديو.